السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد، وصفة جديدة. وصفة اليوم خفيفة ظريفة، راح نحضروا الروز بلا دجاج وبلا لحم. كي تكون تلفت لك واش ديري للحشا ولا الفطور، هاد الوصفة تفهمك غير في وقفة وانت حضرتيها. بالنسبة للمقادير، نحتاجو كيلة تاع الروز، نغسلوها في الماء مليح حتى تروح لها هذاك البيوضية، ونخلوها في الماء حوالي 10 دقائق، ثم نشفوها ونخلوها على جهة. بالنسبة للكيكوطا، نديرو فيها حبة تاع بصل صغيرة مقطعة صغير، حبة تاع جزر، نص حبة طوماطيش مقطعة صغير، وشوية تاع القزبر. نزيدو لها ورقة تاع الرند، زوج حبات ولا 3 تاع الثوم مرابيين، ومكعب دجاج، مغرف صغيرة كركم، مغرف صغيرة ثوم râpé، مغرف صغيرة فلفل أسود، ومغرف صغيرة راس الحانوت. نزيدو له شوية ملح، حوالي 4 ملاعق كبار من الزيت. نخلطو كلش بارد في بارد ونحطوهم على النار يتقلاو مليح حتى يطلقوا هذيك la sauce، يطلقوا هذيك الريحة نتاعهم. نزيدو لهم 3 كيلات تاع الماء، الكيله اللي كيلنا بها الروز نديرو منها 3 كيلات تاع الماء، نخلوهم يغلو، نضيفو لهم الروز ونبلعو عليهم la cocotte، نخلوهم حوالي 15 دقيقة على نار قليله، يكون الروز واجد معنا. وها هي النتيجة بعد ما طاب، يجي بزاف بنين يا البنات، بلا لحم وبلا دجاج وانتي حضرتي الروز. ان شاء الله تجربوا الوصفة وترجعوا لي الخبر في التعليقات. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.